عسلامة، مرحبا بكم في قناتي، bienvenue sur ma chaîne. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. اليوم وبكل حب جيت نودكم ونحي عليكم حيرة ب une recette تاع on va dire un gratin، un طاجين كيما حبيتو، très très bon، très facile à faire. يحبوه الدراري، يحبوه الكبار، فيه un goût هكا بنين تاع une béchamel. Bon، تبعوني للكوزينه باش تشوفوا الوصفة معانا، elle est très très facile. هيا tout de suite للكوزينه. Alors نبداو وصفتنا. شوفوا، حطيت la viande hachée، هذا هو المقادير تاعنا الاولين. عندي viande hachée، درت شوية زيت، viande hachée، عندي زوج بصلات، فرطل تاع اللحم مرحي ولا اللحم مكفت ولا viande hachée 500 غرام، نديرو deux oignons، زوج بصلات، عندي معاها ملح وفلفل كحل وفلفل حمار. دوك انايا je vais faire revenir اللحم تاعنا هو الاول، ومن بعد باش نزيدولو البصل. شوفوا راهو تقلى، ومعسوه مليح باش ما يديرلكمش البراكس، باش يتحل هكذا. نزيد نجيب البصل. Bon، وانا de côté منا في هذه الجهة راني دايرة بطاطا، درت ربع حبات بطاطا يغليو بالقشور، تسمى 4 pommes de terre، les faire bouillir en robe des champs، يعني بالقشره نتاعها. نزيدو نحطو البصله تاعنا، يدخلهم برك شوية طياب. نجي ندير les épices تاوعي، قلنا ملح وفلفل كحل وفلفل حمار ولا فلفل عكري، du paprika، sel، poivre، ونحرك ونخليهم يدخلهم الطياب. Entre-temps حنا غنبريباريو notre deuxième recette. ما بيد من هذا يدخلهم الطياب، la sauce، ونرجعوا la sauce تاعنا. هنايا شوفوا، درت 40 غرام زبده، شعل النار. هكذا درت 40 غرام، نزيد معاها 3 مغارف زيت، واحدة، زوج، ثلاثة، ونجي معاها عندي 3 سنينات توم راهم يذوبوا، نزيد لها 3 سنينات توم نقطعوهم هكا، خليهم يتقلاو معاهم. نحط شوية غاز هنا هكذا. On fait bien revenir هادو تاعنا، خلطو مليح. اللحم تاعي او طاب، هيا خلاص نطفيلو. شوفوا، نقليو هذاك الثوم تاعنا، راكم تشوفوا فيه، نقربها لكم، راهم يقليو. نزيد لهم مغرف فرينه، بسم الله، je mélange. لازم الفرينة تاعنا طيب، ماشي نخليوها خضراء. خلطو مليح هكذا، en plus باش تتحرحر ما ديرناش les grumeaux لداخل. نجي نصب، عندي 600 مليلتر، تسمى نص ايطره، وزيدوا لها 100 مليلتر تاع حليب، تسمى 600 millilitres pour 40 grammes beurre et 3 cuillères à soupe d'huile، 40 غرام زبدة، 3 مغارف زيت قليناهم مع 3 فصوص ثوم، وزدت لهم 600 غرام حليب، ولا تحبوا la crème liquide كيما حبيتو. خليهم يغليو. نزيد نجي هنا عندي، شوف، عندي فلفل عكري، عندي فلفل اكحل، وعندي هنا كوري، عندي ملح، وعندي مغرف صغيرة تاع سكر، تسمى un quart de cuillère à soupe de sucre، عندنا du sel، paprika، وعندي du curry et poivre noir. نحطوهم ونخلطو، نبقاو نخلطو فيه حتى تبدا تجمد لنا. شوفوا، انا راني قطعت. قلت لكم غليت البطاطا وستفتها، وقطعوا منين داك هكا طراف صغار معليش، باش نغطيو شوية هذا كاش بلاصة vide ولا ما عندنا حاجة. نزيد لها شوية هنا هكذا ونغطيو. نجي نفرغ اللحم تاعنا من فوق. هادو c'est des repas faciles très bons، واللي يعودوا عندهم par exemple ولادهم ياكلوا لهم parce que يحبوا هادو الحوايج دراري فيهم بيشاميل و en plus on va varier les goûts. حنا درنا du curry في la crème béchamel تاعنا باش نبدلو شوية. صدقوني تجيكم بنينه وتعودوا تجيبوها التدبيرات هادوما ساهلين. كاين des fois ما نصيبوش واش نطيبو، هادو تصيبوها ساهله هكذا. نزيد انا البطاطا parce que شوفوا غليتها بزاف، هاي تكسرت، c'est pas grave. نحط هكا طرف منا انا غليتها، ما تغليوهاش بزاف، ديروش غلطي، تغليوهاش بزاف. و en plus كي تقشروها ما تقصوهاش سخونة. معليش انا ما عندي حاجة، غادي نديروها غير زيادة هكذا. البطاطا تاعنا واذا قعدتوا راني نقسم فيها كي تشوفوا كي تعودوا une famille nombreuse زيدوا حبه البطاطا، d'accord هكذا. J'essaie d'aplatir un tout petit peu ندير partout هادوما les morceaux. ونجيبو la sauce اللي درناها مع بعضنا. انا ما غليتهاش تغلي بزاف، كنت زدت تجمد معاهم. ها هي بسم الله. ونصبو هنا ونزيدو لها un peu de fromage هكذا. ما كان لا تعقدوها، الا حبيتو تعقدوها plus عقدوها، هي دوك تتعقد في ال four كي طيب معاهم. غطيو مليح notre préparation. Même الثوم هذاك الطرف خليوهم ما تنحيوهمش. J'essaie d'égaliser هكذا. نجيب لها du fromage شوية. Alors نجيب الفروماج تاعنا وندير من الفوق. هكذا. شوف درت لها طوماطيش comme une petite déco. دوك نحطوها four 200 degrés pardon، تقعد 30 دقيقة à peu près حتى تشوفوا بلي نشف ونشفت. À tout à l'heure. Bon شوفوني جيتكم بعد ما طاب، شوفوا كيفاش راهو حميمر الله الله، تحمر لنا بديك ال fromage، هذيك الطوماطيشات هكا دابو فيهم، عطاوها un goût un petit décor. صدقوني الوصفة elle est délicieuse، امنوني عباك عبقت الدنيا بالريحه تاع هذيك البنينه والدار اللي فيها ريحه الطياب. دائما c'est une dalle une maison تحسوها chaleureuse. Bon دوك نقسمها تشوفوا الطبقة تاع البطاطا وتاع la viande hachée، elle est très très bonne. ان شاء الله يا ربي نكون افدتكم ولو القليل ونحيت عليكم حيره. Et bien sûr ما تنساونيش des likes، des commentaires، partagez la vidéo، abonnez-vous si vous êtes pas encore abonné. À très très bientôt ان شاء الله يا ربي في وصفات اخرى. احبكم في الله.